جمهوري الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أطلت عندي من مروحة سقفية فصلحتها الحمد لله. لحمت الملفات ثلاثة بهم مقطوعات، وأكو ملف مهروش لحمته. وبعد ما لحمته وكملت، طبعا أنا ما أشتغل هاي المهنة، بس مجرد يعني معرفة. لحمت بهاي الكاوية اي وكملت، وما بقى هسه عندي بس افحص اشوفها شغالة لو لا. ايوه، المروحة السقفية طبعا هذا خليت لها مكثف جديد ابو 2.5، وهذا المكثف 2.5 على نفس الماركة. القديم ذاك منفوخ. وهذا أعزائي المتابعين أحبائي مؤقت، لأن بعدين لازم يلحم. بالنسبة للتوصيلات الكهربائية للأجهزة الكهربائية الخارجية، طبعا غير الإلكترونيات، غير الموبايلات، غير المسجلات، يعني بالخصوص هذه لازم ينلحمن. أي واير خارجي يتخلى بمكثف كذا يربط، مروحة سقفية، مروحة منضدية، كلهن لازم ينلحمن من داخل. ماكو شي يربط هيك شلون مكان مثل الكهرباء يلف ويتخلى فوق تياب، لا. احنا نخلي تياب من هذا التياب الورقي عندي، وعندي شناطات، وعندي كل شيء الحمد لله، مو بس ورقي عندي. يعني هسه هاي الملف هذا اول لحيم انا اللي لحمته، هذا اللحيم الاول، وهذا اللحيم الثاني، وهذا اللحيم الثالث. اعزائي المتابعين، هذا اذا تشوفونه هذا اللحيم الثالث، هذا لحيم ثالث لحمته. وذني كلهن اني كان مقطع، اني قطعتها وسويتها من جديد. هاي كلها اني سويتها ورتبتها وطلعت هذا الواير. هذا الواير من ضمن هذا الواير الفاحص عندي منه واير، فسويته فكملتها والحمد لله زين. بس اهم شيء بالمروحة اخي اعزائي المتابعين، اذا تشاهدون هذا كور يجب ان يتخلى على نفس القياس. شوفوا انا ايش مسوي بالخط الاحمر، وهذا هم بالخط الاحمر، خط احمر هذا قايسه حتى شنو يقعد متزن، يعني سنتر مثل ما يقول سنتر. شوف سنتر، يقعد سنتر. اذا ما وقع السنتر احتمال هاي تفتر وتوقف. اي فاحنا كملناها الحمد لله والشكر. هاي بعد انا مو بس هاي، حتى تلفزيون صلاة على محمد وآل محمد اسوي، اصلح بيهن. يعني ان شاء الله بيجي وقت ان شاء الله، اذا لا سامح الله افتح تلفزيون مثلا ومسجل اسويهن. افتح هذا السبلت مثلا على سبيل المثال، اي اذا صار مثلا لا سامح الله شي بالبواري، الحم البواري اشيشهن وانظفهن وانطيهن تهوية وتنفيس. وعلى كل احنا موضوعنا هاي المروحة السقفية، يعني احنا انا اقدر اجيب، ولكن هي مجرد انه انا اقدر اسويها، والا هي شنو قيمتها؟ 15 20 30. هسه اروح اجيب اثنين ام ال35 هسه مو واحدة بس. لكن الصلاة على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، شي نقدر نسويه افضل ما بيجي. وثم تسلية وتقضية وقت، وهو عمل، والعمل رياضة. ايه هذا المكثف على كل. هسه احنا هذا خلني نشل على المكثف، شلعناه للمكثف هذا. هسه قد يكون يشوفوني اهل الاختصاص انا ما اشتغل، ولكن للبيت فقط. اي ما اصلحهم. قالوا لي ليش ما تلف لنا بالبيت؟ قلت لهم لا ما الف. الملفات هاي كلها سهلة، الملفات والقياسات مالتهن، كل ملف كم متر بيه اي. فذني كلهن على كل. يعني مهنتي كتابة، قراية، مطالعات لكن هاي للبيت اسويها، ما اشغل نفسي بها للبرا. هسه هذا شلعناه المكثف. شوفوا اخواني، خاف مثلا عندكم مكثف منفوخ. هاي هذا 25، هذا مكتوب هنا 25. اذا دا يبين واضح، لو ما دا يبين واضح
اي هسه واضح، لان القلوب شوية اثر علينا القلوب. هاي 5 عفوا انا اقول 25، 2/5 يعني 2.5، 2/5. هذا مكثف مبني. هسه احنا على كل هسه لح نفحص ونشوف شلون تشتغل لو ما تشتغل قدامكم. اخواني وابنائي ومتابعي وجمهوري الكريم، اريد اقدم لكم هاي هم فائدة، مو بس اقوال ومواعظ ونصائح وحكم، لا هاي هم تستفادون منها. يعني واحد ينوع. الانسان شكو بيها، ينظف ببيته، يعمل، يشتغل، يصلح، ما بيه شيء، يصلح سيارته، موتور، دراجته، البنكة، ثلاجة الى اخره. هسه انا هاي شديته هذا استوني، لان انا ما عندي قاعدة مال الموبايل او اخلي عليها الموبايل حتى اصور، فخليته بالقاع، وقفت ورديت رجعت. بين ما اجيب لي قاعدة، انا اريد اجيب لي قاعدة من هاي الاصلية ام 10,000 و15,000. المهم هسه راح اراويكم. هذا بالنسبة هذا المشترك يعني ويا الرنج الستار والرنج. اما بالنسبة لهذا، هذا ستار، هذا رنج. يعني هذا تشغيل، ملفات التشغيل هذا، وهذا طالع من ملفات الستار. اي هذا رنج، هذا تشغيل، ستار ورنج. هذا اثنيناتهن هسه راح نفحصه قدامكم تشوفون شوية بالسريع، لأنه عندي شغل، أنا عندي أمور هواية. يا الله، هذا القلوب اشتغل عندي. شوفوا أخواني، القلوب يشتغل ويا من، يعني لازم الإيد بإيد وإيد أفحص بيها. سبحان الله، هسه اشتغل القلوب. هسه احنا ايش راح نسوي؟ يلا وياها احاول. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى محمد. عيني. شوفوا اخواني، هذا الرنج تشغيل، وهذا المشترك. هذني اثنيناتهن. شوفوا، لاحظ القلوب شلون راح يشتغل، ناعم خفيف، يعني القوة مالته. هاي القلوب هاي على جهة يا جهة التشغيل والرنج، زين. المشترك. نجي لهنا، يلا خل اقربه. اي قربناه، هسه انا قربته. نجي هنا على، ماكو واحد يشتغل بايد وحده. شوفوا اخواني، هذا القلوب شو اشتغل القلوب؟ شوفوا ناعم، القلوب اشتغل خيط. شوفوا خيط باع القلوب. خل اقربه شوية اكثر حتى تشوفونه زين. معه اشتغل شنو؟ خيط. خل اقربه شوية بعد اكثر. شوفوا اخواني، اشتغل ناعم خيط. هذا يا هو المشترك والستار. هنا الرنج، شوفوا اشتغل اقوى. شوفوا، يعني تشتغل المروحة صارت زينة ممتازة، وما طولت بيها 1.5 ساعة، لانه غراضي كنت ما محضرهن فجبتهن، فطولت بيها 1.5 ساعة. يعني مو مسيطر هسه، لان ايد شايل بيها الموبايل وايد افحص بيها. فهذا هو. هسه هذا الكهرباء، هذا الفاحص هنا خاله. المهم لا بس هسه اشتغل القلوب، رجعته على الفحص. اريد اعيدها عليكم حتى اكرر العملية، حتى شنو تكونون على بينة. ودير بالك من الكهرباء من تفحص، لا تخلي البنكة على مثل، خليها على بطانية، كارتونة. لا تخليها على ارض او حديد او مكان موصل احتمال يوصل عليه كهرباء. هسه راح اعيد التوصيل من جديد وراويكم. هذا شوفوا،
هذا رنج وتشغيل. اي ها وهذا الثاني شوفوا راح اجيبه على هاي الثانية. شوفين خيط ناعم يشتغل، يعني معناها شنو؟ البنك المروحة تشتغل وشغالة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اتعلموا الأجر والثواب شلون تشترون شناطات مثلا وتشترون من هذه الأمور. اي كلتها موجودة بالسوق. العازل عندك البوربرين، لا تدير له من هذا الزيت اللي يبيعوه ب1000 دينار بالعصارة الطويلة، هذا يخربها للبنكة. لا خلي لها دهن جريز، اشتريه من الإنشائية أصلي وخلي لها موعة وخلي لها. هذا هو الأصلي وهذا هو اللي تشتغل عليه البنكة. نروح للبنكة، هذا هو. هذاك الدهن يخرب البنكة ويسقطها ويخلي البوربرين يخرب ولازم تبدله وانت ما تعرف له، لأن البوربرين صعب شوية. اي شوية صعب. لين على كل هسه احنا كملنا والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. شوف المكثف ما بي توصيل، لا ما بي. دير بالكم من المكثف، دورات المكثف بكهرباء خفيفة، يعني من تلزموه شوية يكهرب، فولتية بشحنة. اي فانتوا اخذوا احتياطاتكم من تشتغلون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا محمد سالم البراقعي.